اللهم يا ربنا يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير، واقض حوائجنا، وأصلح شؤوننا. يا رب نسألك أن تؤوينا إلى شديد ركنك، وأن تحوينا في أكناف عصمتك، برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا لي هذا الفيديو هذا. خوتي جيت نشارك معكم الصباح ديالي شنو درت فيه، ونبدا معكم الصباح ديالي من الفطور ان شاء الله. وخليكم معايا خوتي، الله يجازيكم بالخير الا ما تفاعلوا لي مع هذه القناة. اللي جات الفيديو في عينيه دير لي واحد اللايك واشتراك، الله يحفظكم ويطول في عمركم، وشكرا لكم. وهنايا البنات انا ما شاركتش معكم الفطور، طيبت الفطور، فطرنا الحمد لله، داكشي اللي قسم الله. فطرنا، مشى الراجل ديالي للخدمة ديالو الله يعاونو، وانا هنايا جيت غنجمع الطبايله ديالي، نجمع المعينات ديالي، نغسلهم ونشارك مع خوتي الغديوه ديالي البسيطة. وهذا ما كان غنشارك معكم النهار ديالي عادي كيف كتشوفوا. المهم انا البنات بقى غادي نشارك معكم بزاف د الحاجات، نتمنى من الله تفيدوني. عندي اخوتي الكوزينة صغيرة بزاف، واش غنقول لكم ما عرفتش الصراحة الله، حرت كيفاش ننظم هاد الكوزينة، حرت. انا راه عندي واحد البيت في السطح، تما كاينه انا دايرة la cuisine ديال la cuisine اللي فيها الفران لتحت والفوق، وتما كنطيب في السطح. ما كنبغيش نطيب هنايا في الكوزينة حيت صغيرة والنفس كتحصر فيها، واخا فيها الشرجم، راه عندي الشرجم، ولكن ما عرفتش. المهم داك البيت اللي عندي في السطح تما كاينه انا، تما انا الصراحة كنقضي هنا في الكوزينة، وكنمشي كنحط المسائل ديالي الطيب تما كاينه. وان شاء الله الرحمن الرحيم اخوتي غادي نشارك معكم هذه الكوزينة، غادي ندير لكم فيها هكا جولة بداكشي ب les détails، وساعدوني وعطيوني الاراء ديالكم، قولوا لي كيفاش ننظمها. انا حتى من النبيره هي براسها مخرجاها هي والفريكو، حطاهم عندي في واحد الدخيله تما في وسط الدار، وهي مخليها خاوية هكايا بحرا، يعني كنتساع فيها. المهم هنايا كيف كتشوفوا اخوتي غنشارك معكم الغديوه ديالي بسيطة عادية مريقه. درت شوية ديال الدجاج تما، نتوما مالين الخير، نقطع عليه واحد البصيله كيف كتعرفوا. ندير مريقه غير بالفريته اخوتي، ما غاديش سبحان الله كيبدا يسخن الجو ما كنبقاوش نقدو ناكلو هكايا المرقه بالخضره وداكشي، تبقاي تشهي مريقه خفيفة بالزبيب والبصله، ولا بالبصله هكا والفريت، ولا بحال هكايا. ايوا هذا ما كان اخوتي، بقاو معايا انتم غادي تشوفوني. انا دابا هنايا كنقطع البصله، درت هاد شوية الدجاج ديالي في كوكوط، كيف قلت لكم الكوكوط ما تديوش عليها اخوتي، طيبت فيها هذا المنقوب. كنقولوا المنقوب حنا الشلوح كنقولوا المنقوب، كاين اللي كيقول له الفول، كاين اللي كيقول لي باون. المهم هو هذاك الفول مشرمل، طيبته فيها وبحال الا ولات زرقاء. قلت عاد نسالي راني كنخمل الدار، كل نهار كندوز حاجة هكايا. الله ينجيكم بعد برا والباس عليكم. كنت مهرسه من يدي هذه راه شهرين من الكتف ديالي، وعشان نقول لكم الدار ترونات. راه جات كانت معايا الوالدة ومرات خويا، والله الا دوزت معايا مسكينه رمضان كامل، ضربه التماره ديال بصح، وكنت غير كنديباني انا هكا الا هزيت شي حاجة وصافي، هي ضربات التماره. ايوا دابا كنقول اخوتي غادي ندير شي تخميله هكا، كل نهار ندير حاجة حتى نسالي. ايوا هذا ما كان. المهم هانتوما كيف كتشوفوا انا باقا كنقطع في البصله، غادي نحك شوية الثومه وندير العطريه ديالي وغنشحر الكوكوت نسد عليها ونقلي اخوتي غير الفريت وغادي نديرو معاه. ايوا هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كاين. هنا خوتي غنحك الثومه، كملت البصله. سمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو طويل، وراني كنصور غير بوحديتي والله الا تعذبت. راه بغيت صراحة ندير معكم الشقة، يعني نغسل المعان قدامكم، نسيق قدامكم هكايا. المهم ننظم داكشي معكم. دايرة ماكينة الصابون راه كتمعمراها كتصبن. بغيت زعما هكا. كانت عندي السيبوره البنات، عندي جوج سيبورات، ولكن ما عنديش فين نزلت التليفون. تهرسات لي وحده كانت فيها هكايا ديك ال ring light وبلاص التليفون وصافي وتهرسات ليا. ايوا دابا ان شاء الله تنشوف ناخذ شي وحده ونبدا هكايا نحطها قدامي ونصور مع خواتاتي ونبان مع خواتاتي. وهادشي اللي كنتمنى من الله تدعمونا. الصراحة الله القنوات الصغار هما اللي خصهم بنادم يدعمهم، والله الله يجازيكم بالخير. وكيف كتشوفوا شتي ديك الطاسه البنات، كنت شريت جوج ضرباطي ديال القزبور والمعدنوس، قطعتهم وعمرتها تبارك الله، نفعاتني والله هايلة هي دابا خوات. وكيف كتشوفوا راني حكيت، قطعت البصله، حكيت الثومه، درت شوية د الربيع، شوية السكينجبير، الابزار، درت شوية د الخرقوم، الملحة كتبقى على حساب الذوق، والملحه او الزيت، درت شوية ديال ليسيور، شوية ديال زيت، هذه زيت الزيتون صافي. ورديت الكوكوط ديالي كتشحر. ها نتوما كلشي قدامكم اخوتي، كلشي قدام عينيكم. هذه هنايا زيت الزيتون، هذه هنايا زيت المائدة. عرفتي البنات ما تضحكوش عليا، ما عرفتش تبان لكم هاد اللقطة ولا لا. راني شاريه الطابليه ديال الشقة وباقا بالتكيه ديالها، وراه عرفتوا شنو، والله ما لاحظت، باقا فرحانة بها الزيت، تحزمت بها ما لاحظتش التكيه ديالها باقا فيها، حتى شفتها دابا في الفيديو قسما بالله العلي العظيم وضحكت. ايوا المهم معليش صافي. كيف شفتوا اخوتي راني درت شوية الزيت البلدية وشوية ديال الرومية، وجيت لهنايا. هنايا البنات راني كنشحر الكوكوط ديالي، كنشحرها كيجاوبني نشحر انا مريقه مزيان. هنايا البنات كيف كتشوفوا شي مرة انا كنقضي هنايا، هذيك عندي ديك salle à manger راه هي مغطيه دايرة la بلاستيكه هذيك تما. الصراحة الله راه تما شي مرة كنجيب الخضرة تما ولا هذا، وكنجي تما وكنشقى والله الا كتجيني قريبه. هنايا راه عندي في السطح، حيت انا السكنة ما مبنياش كاملة. دابا نشارك معكم اخوتي، الا بغيتو نشارك معكم السكنة ديالي داكشي بالتفاصيل نشاركو مع خوتي. هنايا عندي السطح النص دابا السكنة النص ديالها مبني والنص ديالها ما مبنيش، وعندي واحد البيت مضاري هنايا ودايرين له الرواق في الجنب وصافي، وتما كاينه يعني ما كيشوفك حتى شي حد، فهمت؟ انا اصلا في الصيفية كنفرش هنايا، كندير الحصيرة، كندير فوق منها واحد الزربيه، كنبقاو نعسو تما كاع، لا القسم ما كيشوفك حد. يعني هذا البيت هذا مغطي مضالي. ايوا كتشوفوا انا كان هنايا حاطه البوطه الصغيرة، واخا عندي البوطه الكبيرة هي عندي حتى هي في السطح هنايا، مورايا في واحد القنيته حطاها. دابا قلت لك نشارك معكم كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم، غير شوية تشجيع وهذا، ولا خوتي شارك مع خوتي كلشي، ونصحوني وقولوا لي هذه ديريها هنا، هذه ما ديريهاش هنا، هذه لايقة، هذه ما لايقاش، وتا واحد ما كامل الكمال لله، شي يستافد من شي. صافي يا خوتي. وهنايا دابا ما شعلتش البوطه الكبيرة، شعلت غير البوطه الصغيرة. شي مرة هكايا بحال دابا انا مثلا، انا شنو درت، فطرنا. وبقيت جالسة شوية في التليفون وتفرجت شوية وهذا، ونضت قلت نصايب الغديوه. كنقتل عليها البوطه ملي كيكون عندي الوقت، كنقتل البوطه في مرة غير صغيرة كندير، قتلت عليها البوطه في مرة وصافي سديتها وخليتها تما طابت على الكانه ديالها. هنا كيف كتشوفوا اخوتي انا رجعت معكم هنايا الطبلة ديالي راني نصبت، وعاد رجعت كنهز المعينات ديالي. كيف كتشوفوا هزيت المعينات ديالي غادي نديهم نطرف الطبلة نغسل المعينات ديالي. راني ما مساعدنيش اخوتي التصوير ولا القسم، هي قبلوا عليا وصافي، ما مساعدنيش في مرة كاع. يد يعني كنهز بيها ويد كنصور بيها. ايوا اللهم لك الحمد. بنادم ما يدير، بنادم كيتقاتل على طرف الخبز. صافي ها نتوما كيف كتشوفوا انا غادا للكوزينه. صافي هنايا انا جبت ديك القشوع ديالي لهنايا الكوزينة. صافي باقا كنهز حاجة بحاجة وكنمشي، حيت بيد وحده كندي، وكانوا جوج يعني غتهزي في دقه وحده وغتمشي. ايوا كيف كتشوفوا اخوتي ها نتوما راني كنهز المعينات ديالي غنجيبهم نغسلهم. ايوا صافي اخوتي هكايا كيف كندوزو النهار ديالنا. انا كون لقيت كيفاش ندير كيف قلت لكم غنشارك معكم النهار ديالي كامل يعني بالتفاصيل، اما هكا انا غير كان هذا. ايوا صافي ها نتوما اخوتي، ها نتوما شوفوا الكوزينة ديالي هكا بينت لكم شوية. شوفوا هنايا راني وريتكم ميتسو خالق السعادة بوحديتو. ها نتوما الحمق ديالي يحمقني هاد القطيط، هذا خالق السعادة بوحديتو جالس كيلعب وكينقز، واش في هاد العالم كاع. ايوا اللهم لك الحمد. ايوا هنايا خوتي جيت انا هنايا غادي نغسل المعينات ديالي. رديت هذيك كانت خاوية غسلتها، كنت حاطاها في الشبيكه. دوك الحليوات تردهم للسبيره، وبقات ديك الرغيفه تما حتى هي دابا نردها مع خوتها في السلوفان. راه درت تبارك الله، درت نهار الحد تبارك الله خير الله، وكنديرهم في الفريغو كنبقى نجبد ونسخن. هذاك المليويات هكاك مربعين راهم مدايرين معمراهم بصدر الدجاج وشوية الخضرة محكوكه، كيجيو زوين، شوية الزعتر والفرماج، وعمرتهم درت خير الله. كنبقاو نجبدوهم ونسخنوهم وناكلوهم. ايوا نتوما كتشوفوا اخوتي هادشي اللي عطا الله، انا كنشارك معكم داكشي اللي كاين. هنايا درت شوية ديال اللخيه، غندير شوية ديال هذا ديال الصابون ديال المواعن، صابون نغسل المواعنات ديالي قدامي كيف كتشوفوا. ما عنديش كيفاش ندير نشارك معكم. ايوا هذا ما كان، وهادشي اللي عطا الله البنات. نتمنى من الله تقبلوا عليا. هنايا خوتي هذه راه الصراحة الله هاد اللقطة هذه شفتها، يعني التليفون قلبته، التصوير التليفون قلبته. الله الا هنا وريتكم راه غسلت المعينات ديالي، قطعت الفريت. هنايا هاد الشبكة عندي حاطاها هي انا فوق سميتو فوق الكريفو تما، كنغسل المعينات كنحطهم يستقطروا عاد كنستفهم بلاصتهم. هنايا ها نتوما شفتوا راه الكاميرا قلبتها، شفتوا ها هي مقلوبة راه كيف كتشوفوا. قطعت الفريت غادي نقليها. وهنايا خوتي كيف كتشوفوا راه جا مول الدار. ايوا طابت لي المريقه ديالي، والله الا جات واحد المريقه يا البنات ما شهيتكم فيها قسما بالله العظيم. ماشي زعما كنشكر راسي، جات واحد المريقه بنينه وخاطره معسله. هي اصلا الحاجة ملي كتكون قليله كتجي صراحة كتجي بنينه. ايوا هادشي اللي كاين. ها نتوما كيف كتشوفوا راه زدت شوية الكبيده في الاخر، ما بينتها لكمش. مشيت للفريغو لقيت عندي شوية الكبده وجبدتها طلقتها ودرت لها صدمة بالخل صافي ورميتها تما. كاينه راه دايرة شوية الكبده البنات كيف كتشوف صافي. وهذه هي المريقه ديالي، خليتها تقالت جات حدو قدو بركة، ما كنحملهاش تكون هكايا خفيفة. احنا بجوج اللهم لك الحمد يا ربي، الله يقوي علينا الرزق يا ربي. والفريت ديالي واخا شي. القليه الاولى تحمرات صافي، وشوية الزيتون البنات كيف كتشوفوا. صافي وهنايا خوتي قليت شوية ديال المزيودات، الفلفله الحارة، درت سميتو هذا شوية د العصير د الليمون، واحد الليمونه قطعتها درت لها السكر وشوية د القرفه. وكيف كتشوفوا الفريز عاوتاني قطعته مع شوية سنيده.